الحراك الشعبي، bonne année الحراك، bonne année للشعب الجزائري، bonne année حراك الابتسامة. الجزائريين خاوه خاوه والشعب توحد يا الخوانه، ومازال نزيدو عام ما يكفيش باش نديرو هذا النظام الجذور تاعه، مازال مستمرين حتى يسقط النظام.